انت سمعت الاخبار الجديده يا عبد القادر؟ اخبار ايه؟ عادل مش هيتجوز امينه. عادل مش بتقول ايه؟ بقول عادل مش هيتجوز امينه لانه بيحب زينات، واول ما هتخف هياخدوا بعضهم ويسافروا. انت انت بتقولي ايه؟ صحيح بتحب زينات يا عادل؟ ايوه يا عم. اتفقتوا خلاص على انكم هتتجوزوا؟ لا لسه يا عم. ازاي الكلام ده؟ لا لا، مش انت ابدا يا عادل تعمل كده ابدا. مش انت اللي تكسر بخاطر بنتي امينه ابدا، مش ممكن. ارجوك يا عمي ارجوك، مفيش داعي للكلام ده. انا عارف ان حضرتك هتزعل، لكن غصب عني، ومهما حصل مش هتقدروا تخلوني ارجع في كلامي. عن اذنكم. والعمل يا حفيظه، هنعمل ايه؟ مالك ما بتتكلميش ليه؟ لازم نفكر في طريقه. ما هو ده الكلام اللي قلته لك امبارح لكن ما صدقتنيش. انا كنت غلطان يا ستي، بس المهم دلوقتي هنعمل ايه؟ ولا حاجه. ولا حاجه؟ ولا حاجه ازاي؟ سيب عادل. ايوه، مفيش داعي نتكلم في الحكايه دي تاني. قصدك ايه؟ قصدي نسيب عادل وزينات يخرجوا من البيت باسرع ما يمكن، على الاقل يبعدوا عن امينه. نسيبهم يخرجوا مع بعض؟ ازاي؟ انا واثق ان زينات ما بتفكرش في عادل. هم، زينات بتحب عادل يا استاذ عبد القادر، وهي اللي قايله لي كده بنفسها. مش ممكن، مش ممكن. ما تحاوليش تخليني اغير رايي في زينات. على العموم مفيش قدامنا غير ان احنا نضغط على عادل ونخليه ما يفسخش الخطوبه. ومالك بتتكلمي كده من غير حماس زي ما يكون بنتك ما تهمكيش؟ علشان عارفه كويس قوي ان زينات هي اللي تهمك، حفيظه، لكن امينه لا. انت بتقولي ايه؟ بقول انا خلاص، خلاص زهقت من العيشه دي. شهر دلوقتي وانا مش عارفه اتلم عليك ابدا، زي ما يكون البيت ما فيهوش غير زينات. كل حاجه زينات زينات زينات، وخلاص نسيت مراتك ونسيت بنتك ولا كانهم موجودين في البيت. تطلع ايه زينات دي؟ يا سلام، قد كده انت بتكرهيها؟ ده انت زي ما تكوني عاوزه تقتليها. اقتلها؟ ايوه تقتليها. وانا واثق ان الازمه اللي جات لها دي من تحت راسك انت. انت السبب في اللي جرى لها ده كله. انا؟ ايوه انت. طب ما تسالها، اسالها اذا كنت انا ولا مش انا. ما انت بتصدق كلام. واسالها ليه اذا كنت انا عارفك كويس، وعارف ان مفيش حاجه تقدر تقف قصادك لما بتكرهي حد. لكن النوبه دي بقى انا اللي هقف قصادك.